بالهادي محمد، arrière gauche، 26 سنة، joueur تاع بلعباس. Voilà، انا كنت حاب نلعب في العلمة، ça fait longtemps حاب نلعب في العلمة. واش راح نقول لك، ان شاء الله نزيد الاضافة هذا العام. ان شاء الله. وان شاء الله نبرز في l'équipe ان شاء الله la première journée ان شاء الله. واش راح نقول لك، ça fait plaisir وين العلمة راهم intéressés باش يدوا الخدمات ديالي، وانا كنت déjà كنت حاب نلعب في العلمة. الحمد لله كتب ربي، و malgré كان عندي شوية صعوبات مع libération مع منا، mais الحمد لله ربي ما فيه غير الخير وربي يجيب الخير ان شاء الله. الحمد لله. عندك objectif يعني فريق وطني، حاجة كيما هكذا ولا لا؟ Bien sûr، اللي ما عندوش objectif كيما هذا ما يقدرش ي avancer في ال football، ما يقدرش ي avancer في حياته كاع. الحمد لله الواحد راه ambitieux، ان شاء الله نبداو préparation مليحة، واش جاب ربي مرحبا.